अब बाकायदा इस कन्वेंशन के आगाज़ के लिए मैं दावत दूंगा कारी हबीबुर रहमान शाज़िली साहब को कि वो तशरीफ़ लाए, कुरान मजीद की तिलावत से इस कन्वेंशन का आगाज़ फरमाएँ। तशरीफ़ लाते हैं कारी हबीबुर रहमान शाज़िली साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना इन्नका तअलमु मा नुख्फी व मा नु'लिन व मा यख्फा وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على وما يخفى على الله وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي
ربنا اغفر رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله